السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. غادي نشوفوا المشتريات ديال بيم ديال هاد الصباح هذا. كاينين هاد les rangements هادو، كاينه هادي هاكي كتجي، راه كاينه حتى في واحد اللون اخر، وفيها 500 ml، 500 مليلتر. كاين حتى هذا الغربال ديال الدقيق، هذا الثمن ديالو داير 20 درهم، 400 ريال. هادو ديال les pop-corn راه جابوهم في بزاف ديال الالوان، كاين هذا اللون هذا الصفر، وكاين حتى الاحمر، والثمن ديالهم 5 دراهم. هذه 5 دراهم وهذه 5 دراهم، بجوج ب10 دراهم. هذا موزع الصابون ديال الماعن، هذا الثمن ديالو داير 14 درهم فاصلة 90، تقريبا 15 درهم، هي 300 ريال. هذا داير كاين في الابيض وكاين في الكحل. هو هذا. هاد الفوطه هادي ديال الكوزينة، كاينه حتى هي في اللوان، نتوما كما كتشوفوا راها كبيرة، الثمن ديالها داير 15 درهم، 300 ريال. هادو ديال الحمام دايرين 300 ريال، كيجيو معاهم هاد المسامرات هادو ديالهم، كاين في هاد اللون وكاين حتى في الابيض. نتوما راه كيجي معاهم هاد المسامر هادو ديالهم. هادو 300 ريال الواحد، 15 درهم. وكاين حتى هاد la nappe ديال الطبلة داير 30 درهم، 600 ريال. غادي نحلوه ونشوفو كيفاش داير. غادي نشوفو واش غادي تجي قد هاد الطبلة هادي. ها نتوما la nappe ديال الطبلة راها 160 في 130. كاين هادو ديال السيليكون كنشدو بهم اللاطات ديال الفران ولا كنخرجوا بهم شي حاجة من الفران، راه الثمن ديالهم داير 10 دراهم، هادو بجوج ب20 درهم. وكاينين في هاد اللون وكاينين في اللون الاحمر. كانوا هادو هما بعض المشتريات ديال لوازم المطبخ من بيم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تبارطاجيو وديروا like، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.